മലപ്പുറം ബ്രാഞ്ച് കേരള ബാങ്കിൻ്റെ നേരെ ഓപ്പോസിറ്റ് ഈ മെഡിക്കൽ ഷോപ്പിൻ്റെ സേവന ലബോറട്ടറി ഒക്കെ ഉള്ള പിന്നെ സൗത്ത് ഇന്ത്യൻ ബാങ്കിൻ്റെ ഒക്കെ ബിൽഡിങ്ങിൻ്റെ നേരെ ഓപ്പോസിറ്റ് ഉള്ള പല്യാമ്പത് ഈ പള്ളിയിലാണത് ഈ മസ്ജിദിൻ്റെ പിന്നെ സമീപത്താണ് എന്ത് ഈ പറഞ്ഞ സഹിതന്മാര് ഇരുപത്തൊന്നോളം സഹീതന്മാര് ഇവിടെ ഉസ്താദിനോട് അന്വേഷണം എടുത്ത പള്ളിത്തെ ഇമാമും ഉസ്താദ് പറഞ്ഞത് പാണക്കാട് സാധാരണങ്ങളിൽ പെട്ട ആ പരമ്പരയിൽ പി എം എസ് എ ആ പരമ്പരയിൽ വരുന്ന സഹിതന്മാർ ഇരുപത്തൊന്നോളം സൈതന്മാർ മറവിട്ടിട്ടുണ്ട് കുറേ വർഷങ്ങൾക്ക് മുമ്പ് മറവിട്ട സെയതന്മാരാണ് അതുകൊണ്ട് എല്ലാവരുടെയും നാമൊന്നും അറിയില്ല പിന്നെ അവസാനം മറവ് ചെയ്ത സെയ്ദ് അബൂസാലിഹ് എന്ന മഹാൻ്റെ സെയ്ദോടെ നാമം മാത്രമേ അവർക്ക് സ്ഥലറുകൾക്ക് അറിയുകയുള്ളൂ എന്ന് പറഞ്ഞു എന്തായാലും ഇരുപത്തൊന്നോളം സയ്യിദന്മാരാണ് ഈ കെട്ടിൻ്റെ ഉള്ളിൽ അന്ത്യവിശ്രമം കൊള്ളുന്നത് إلا الله سبحانه وتعالى إله إلا هو ربنا بنبينا المصطفى ورسولنا سلطان الأنبياء سرور آلام خلاص تفانيات موجودات موجودة بالقاسم أحمد المصطفى محمد المصطفى محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم أبيق شيخنا أبيق مشايخنا بقياسات قسات رضوان الله تعالى أنهم أجمعين وإلى حضرة في حضرة سادات الكرام رضوان الله تعالى أنكم أجمعين وإلى حضرتي أهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم قال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى الله أصحاب البدرين والشهداء البدرين وسائر الأنبياء والمرسلين والملائكة كالمؤكلين وسائر الملائكة كالمقربين عليكم الصلاة والسلام وإلى الله أزواج الطائرات ومات المؤمنين رضوان الله تعالى أنهن جمعين الفاتحة ിൽ പാണക്കാടി <inizi> <laundry>. وإلى حضرتي سيد حيدر اليشياب دنگل وإلى حضرتي سيد محمد اليشياب دنگل وإلى حضرتي في حضرتي سيد ابو صالح تंगल قدس الله سره العزيز قل حاجتي يا رب العالمين في حضرة سادة الكرام بلوان الله تعالى أنكم أجمعين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف تنزل الملائكة والروح في عباد ربهم من كل أمر سلام يا حتى مطلع الفجر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُن لَّهُ كُفُوًا أَحَدٌ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِن شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النفاسات فِي وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ, مذا حسد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد وافنا ويكافي مزيدا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والميراج والبراق والالم دافئ البلاء والوباء والقات والمرل والالم اسمه مكتوب مرفوء مشفوء منقوش مفوء في اللوح والقلم سيد الرب والاجم جسمه مُقَدِّسٌ مؤثر متأر منظر في البيت والحرم شمس الله حابد الدجا صدر الأولى نور الأداقة في الورى مصباح الظلم جميل الشيخ شفيل من صاحب الجود والكرم والله خاسمه وجبريل خادمه والبراق مرقبه والمئراج صفره وسدرة المنتى مقام وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيل المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راءة العاشقين مراد المستاقين شمس العارفين سراج الصالكين ومصباح المقربين محب الفقراء والأرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين بالحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صائب كابك قوسين معبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن رضا وسين الشهيد بدست كربلاء مولانا ومولى ثقلنا بالقاسم سيدنا محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المستقون بنور جماله وكماله صلوا عليه وعلى آله وصحابه وعلى بيته وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك لي اللهم أوصل مثل الثواب ما قرينا وعدي أذية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة بدو قبول منا أولا من حضرة روح النبينا ومنجينا وحادينا قرة أغيننا مصطفانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين اللهم إنا نسألك أن تفتح لنا كل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من عيل الخير يا رب العالمين اللهم زد شرفنا لا شرفكم لا على فضلهم وكرامتنا لا كراماتهم يا رب العالمين اللهم سرى بالصلاة عليهم صدورنا وحلل بعقدة لساننا ويسر بها أمورنا وفرج بها كروبنا وقلب بها ديوننا وبل بها مالنا وتقبل بها توبتنا وتحر بها ألسنتنا وعانس بها وشتنا ورأم بها غربتنا واغفر بها ذنوبنا وذنوب والدينا ومشايخنا واساتيدينا ومن تالقوا بنا وذنوب سائر المسلمين والمسلمات وذنوب سائر المؤمنين والمؤمنات سبحان الخالق النور ربنا تمم لنا نورنا اللهم اجعلنا نورنا حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا تكبل منا يا رب العالمين ربنا استجب دعانا بق مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين اللهم احينا من الذاكرين وامتنا من الذاكرين واشرنا غدا في زمرة الذاكرين اللهم اجعلنا آخر كلامنا عند الموت قول لا اله الا الله توفنا مسلمين والهقنا بصالحين وياكم برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اجرنا من النار واجر والدينا من النار اللهم اعتقنا من النار وأدخلنا الجنة يا رب العالمين ربنا تقبل منا يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله وسلم على خير سيدنا محمد رسول الله صلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ബി സല്ല വസ മു യറബി സല്ല വസല്ല അഹസ മുഹമ്മദ് يا رب صلي عليه وسلم صلاه والسلام عليك يا سيدنا مولانا انظرنا بالقاسم محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين صلاه والسلام عليك يا سيدي سادات الكرام رضوان الله تعالى انكم اجمعين صلاه والسلام عليك يا شيخنا رحمه الله عليه يا رب العالمين امين امين برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله عليه وسلم وسلم وعن ربك وعن ഇവിടെ അന്ത്യവിശ്രമം കൊള്ളുന്നത് ഇരുപത്തൊന്ന് സെയ്യതന്മാരാണ് പാണക്കാട് സാജാധ്യങ്ങളെ കുടുംബത്തിൽ പെട്ട സൈദന്മാരാണ് മുൻഗാമികളായ സഹിതന്മാരായത് കൊണ്ട് തന്നെ മറ്റുള്ള സ്ഥാദന്മാർക്കൊന്നും ഇവരുടെ എല്ലാവരുടെയും പേരുകൾ അറിയില്ല എങ്കിലും അവസാനം മറവ് ചെയ്ത സെയ്യ നാമം ഇവർക്കറിയും സെയ്ദ് അബു ങ്ങളാണ് അവസാനം മറവ് ചെയ്തത് അള്ളാഹു ഈ മഹത്വക്കളുടെ ജാ ജാഗർക്കത്ത് കൊണ്ട് നമ്മുടെ എല്ലാ ഹലാലായ സതുദ്ദേശങ്ങളും മുറാദുകളും അള്ളാഹു ഹാസിലാക്കി തന്ന് ദീനിലും ദുനിയാവിലും തബറിലും ആഹരത്തിലും അള്ളാഹു സലാമത്ത് പ്രദാനം ചെയ്ത് അനുഗ്രഹിക്കുമാറാകട്ടെ ആമീൻ ആമീൻ അമീൻ അമീൻ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh